السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في ظل هذه الثورة المباركة رأينا وسمعنا الكثير، فمنهم من كان يمتلك روح الفكاهة، ومنهم من كان يدب الحماس بين صفوف المجاهدين وبين صفوف المدنيين. كل ما تكلمنا عنه اجتمع في مرصد الطح. أخونا أبو جاسم، مرصد الطح في ريف حماة الشمالي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. كيفك يا أخي أبو جاسم؟ أهلا وسهلا يا أخي. أخي أبو جاسم، في ظل هذا التآمر علينا، وأخص بالذكر روسيا وإيران وميليشيات حزب الله، ما هو خطابك أو كلمتك التي تريد أن توجهها لهذه الميليشيات التي تقف بجانب النظام على قتل الشعب البريء والشعب الأعزل؟ أخي الكريم، السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير، مساء الانتصارات. اللهم تقبل شهداءنا واشف جرحانا وفك معتقلانا يا أرحم الراحمين. نحن يا أخي الكريم نعاني 4-5 أعوام من النظام الفاجر عندما أطلقنا وطالبنا بالحرية، حرية الكرامة والشرف والدفاع عن الأرض والعرض. 40 عاما والنظام يحكم السنيين في سوريا، ويحكم كافة الطوائف، حتى العلويين، حتى المسيحيين، يحكم وينتقم ويبايع ويناصر ولا ينقذ أحد. نحن عندما قمنا في الثورة وناشدنا العالم حرية للأبد، ولا أحد يستغيث لنا. نحن النظام قام أول ما بلشت الثورة في سوريا بالقتل والتدمير والتشريد، وقامت ميليشيات مرتزقة للنظام تدخلت مع النظام الفاجر، وهي إيران وحزب الشيطان والعراق، بقتل شعب سوريا. وارتكب النظام ببداية الثورة أكثر من منزلة يا أخي. نعم أخي، ماذا توجه لميليشيات حزب الله؟ أوجه لميليشيات حزب الله: نحن منتصرين ثابتون رغم التشريد والقتل والدمار والطيران الجوي القطاع لنظام بشار الأسد وأعوانه. نحن لن نتراجع، ننتصر أو نموت. ثورتنا مستمرة حتى إسقاط النظام. حتى نطرد الفرصة من أراضي سوريا ومن أراضي الشام. أخي أبو جاسم، يعني كذلك الأمر روسيا تدعي، وأيضا النظام السوري يدعي بأنه طيرانه وقذائفه لا تنهال ولا يقصف إلا كتائب الثوار وتجمعات كتائب الثوار. ماذا ترد على قولهم؟ لا شيخ، أخي الكريم الأستاذ، روسيا عندما استطاعت بضرب الإرهاب، تدعي روسيا الإرهاب، وعندما كذا اجتماع في جنيف وفي دول الغرب وفي الجامعة العربية لحل قضية الشعب السوري والمعارضة، ولافروف لن يستجيب، ينقذ بشار الأسد من القتل والتشريد والدمار، وهو بنظره هو الموجب في سوريا إرهاب. في سوريا الإرهابيون يقاتلون النظام، وهو النظام بالعكس يا أخي الكريم. النظام هو وروسيا. عندما أتت روسيا وأعطت من القطاع الجوي وقامت دمرت البنية التحتية وقتلت الأطفال والنساء. هم يدعون أنهم يقصفون تجمعات قوات كتائب الثوار. شيخ، لا يوجد إلا الأطفال والنساء والبنية التحتية. أول أخصها للعالم بأسرها ودول الغرب، وفي تنسيقيات وفي أرشيف بالقتل. عندما تكلم الأخ فيصل القاسم وأعطى على قناة الاتجاه المعاكس بقتل أول ما ارتكب النظام الروسي في عيد الأضحى المبارك من شهر، ارتكب منزرة لأطفال سوريا في كفر روما في ريف محافظة إدلب. أطفال يلعبون بالملاهي، راح ضحية الأطفال 30 طفل. روسيا تقصف المدنيين ولا تقصف أي موقع للإرهاب تدعي فيه. وبسوريا لا يوجد إرهاب. في سوريا في معارضة جيش حر تقاتل بشرف وإخلاص للدفاع عن المدنيين والأطفال والنساء. نعم أخي أبو جاسم، أريد منك كلمة توجهها لكافة أنحاء العالم، وأريد منك أن تخص الشعب أو الدول العربية. أستاذ الكريم، أنا أوجه كلامي لدول الغرب ولا تستجيب ما زال. نعم. وجهنا بما فيه الكثير وحقوق الإنسان وكذا وكذا، ولا أن إنسان يستجيب بقضية الشعب السوري. أنا أوجه كلامي للدول الغرب بأسره. نعم. هل ما يوجد عندهم أطفال؟
يوجد عندهم نساء، يوجد عندهم أرض، يوجد عندهم أي شيء. دول القرب، دول القرب حتى الحيوان لها حقوق إنسان عندها يا أستاذ الكريم. صدق. شعب سوريا الأبي الطاهر الذي ضحى بشهداء، سوريا ضحت بعدد من الشهداء لدفاع عن أرضه. وبشار الأسد عندما قام واستطاع بضرب المدن السورية وتدميره خسر الكثير. خسر الكثير من الطائفة العلوية، من الشبيحة المرتزقة الذي قدمها للقتال بحجة الإرهاب، بحجة الإرهاب وهم سرقوا أموال المسلمين. أنا أوجه كلامي لدول القرب، إذا يوجد عندهم كرامة إنسانية كفاهم على النظام، لأن النظام بشار الأسد وإيران وحزب الشيطان والطائفة الشيعية بالذات لا ترحم دول القرب، لا ترحم أوباما ولا ترحم أي رئيس من دول القرب. هي التي تدخل الإرهاب، تدخل مرتزقة من إيران ومن العراق ومن حزب الشيطان. وبالنسبة للدول العربية ماذا تخص؟ الدول العربية أقول لهم كفاكم تصنتون على شاشات التلفاز، كفاكم يكذب عليكم النظام والخميني ودول القرب. أنتم من أمة محمد، أنتم أرض الكرامة. أوجه كلامي لدول الخليج، دول العرب التي تقول لا إله إلا الله. هل هي ماذا ينظرون؟ المساجد يا أخي الكريم يهدمون، والقرآن الكريم يمزقون بنظر أعينهم، ينظرون إلى قنوات التلفاز، حتى قنوات الدنيا تنظر دول العربية، تنظر ماذا القرآن يمزق. نحن يوجد في بلاد الشام عندنا مساجد تهدمت، مثل مقام خالد بن الوليد اللهم ارض عنه، مثل مقامات الصحابة الذي تسمت المساجد على اسمها. أنا أوجهها لدول العرب ولا أوجهها لدول القرب. الكلام هذا المعني بالأمر أخي الكريم ولو أخذت من وقتك. دول العرب التي تقول لا إله إلا الله، التي تقرأ بالقرآن وتدعي للمجاهدين والثبات وتقول يا الله اللهم انصر شامنا ويانا. كفاكم تخاذل، كفاكم تآمر، كفاكم مجالس، كفاكم مؤتمرات في جنيف وعند أوباما في دول. اصحوا لأنفسكم، أنقذوا الشعب السوري. والله إذ لم تنقذوا الشعب السوري كلكم على طريق سائرون، وكل الشيعة والفرس عليكم يقاتلون. أخي أبو جاسم، هذه الشاشة أمامك، ماذا تريد أن تنهي هذا اللقاء بكلمة لك؟ تفضل. أنا أنهي الكلمة أقول الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، وما النصر إلا من عند الله. أنا أقول ثورتنا منتصرين رغم الشهداء والتضحيات والطيران الذي يخصف المدنيين. عن ثورتنا نحن زايحين، وللقصر الجمهوري فايتين، وبصايت الله الأطفال والنساء المعتقلات فاكين، وعلى قصرك يا بشار فايتين، وعلى البنية على منية طرطوس جايين، والروس من سوريا طاردين. الله أكبر، الله أكبر. أوجه كلامي للعلويين الذي لا تلوث إيدهم بالدماء. أنتم في سوريا باقين، وباقي الأشرار منطردين. لا محال لا لروسيا ولا لإيران ولا لبنان ولا للصين. الله أكبر، الله أكبر. نظرت إلى المجاهدين رأيت القرآن في أيديهم والسيف في يمينهم. والله على ما أقول شهيد. نار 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 يا نار بجاه المنتقم الجبار، تقصف كل من تخاذل مع بشار وتنصر أهل بلاد الشام. نار نار تقصف أعداء الدين يا الله. الله أكبر، الله أكبر. وليخسأ الخاسئون، وعن ديننا نحن لا نزيح. الله أكبر. واسمع يا بشار إلى القصر الجمهوري فايتين. الله أكبر. جزيت خيرا أخي أبو جاسم. أهلا وسهلا بك. لا أريد أن أزيد كلاما عن كلام أخينا أبا جاسم. أوجه كلامي للدول العربية، أقول لهم كفاكم سبات، أفيقوا من نومكم، ناصروا هذا الشعب الأعزل. من ريف حماة الشمالي، حيان محمد، مركز حماة الإعلامي.